الحمد لله قد حققت أمنيتي في الذهاب إلى المسجد الجامع بمدينة دلهي. إن المسجد الجامع في مدينة دلهي مسجد عظيم شامخ وبناء فخم للغاية، ويعد من أعظم وأجمل المساجد في الهند. قد بناه الإمبراطور المغولي شاهجها سنة 56 و600 وألف من الميلاد، وهو نفس الملك الذي بنى تاج مهل الشهير. ويتميز المسجد بروعة بنائه وسعة ساحته التي تتسع لآلاف المصلين، كما تزدان جدرانه بالرخام الأبيض والأحمر، مما يضفي عليه جمالا خاصا وهيبة عظيمة. وقد أصبح المسجد حديث المجالس والنوادي لفخامته وشأنه، ويأتيه الزائرون من كل بلاد ناعية بعيدة الأطراف ومن كل فج عميق، سواء من المسلمين والهندوسيين وإلى غير ذلك. وحقا إنه جزء عظيم وذكريات راعية من تاريخ المسلمين في الهند.